عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في البزنس من الآخر. رجعنا لكم كما كل جمعتين. عرفتك الباخ كنزين اللي كنا نقراو فيها قبل، كان لي حصة كل جمعتين. إبا البزنس من الآخر بوغ لو مومون كل جمعتين في ليفل 1 كما سنستو بينا تقريبا من بعد رمضان اللي فات. من بعد رمضان وي نتفكر كل بريود معينة نعملوا البزنس من الآخر. كانت من الأول لايف مع لي زانفيتي، توا ما عادش اون ليني، ولات بريزونسيال مع ليفل 1. اللي قاعدين يسالوا فينا على ميديا لاب هو شنيا، كيفاش نجم ندخل، كيفاش نجم نكون انفيتي، اسكو ايميسيون بركه فيه ولا. هذا اللي محضريني له توا من هنا حداك شيء. الراس العاش حضروا برشا حاجات ان شاء الله. اما كيما تعرفوا كيما زاد العباد اللي يتبعوا فينا راهي ستارت اب ولابوراتوار. الميديا لاب سون نوف، نستناو بوكو دو نوفوتي. واليوم مادام نحكيو على الميديا ولا هي الميديا لاب، جبنا ضيف سبيسيال لعلمكم ولعلم حتى مالك عبد السيد اللي نشكروها، اللي هي توا في الاخراج ديما معنا. السيده المخرجه معنا في الحفله وبحذانا وقدامنا. راهو اول مره نعرفوا وليد عندي عام ونص مينيموم، اون مره نلقاه اون بريزونسيال. كما جاش تصاور نتصاور نشوف فيه، وراني ما شفتش التكعبيره هذا، وراني ما عرفتش وليد في اللايف. كنت عدى بحذايا في ايفينمون ما سلمتش عليه. عسلامة وليد، اهلا وسهلا. ايش نحوالك؟ والله الحمد لله. هالمكعبر هذا الله غالب ديما يظهرش، ديما يقعد بعيد على الاضواء، نحب نقعد بعيد على شوف الحسان. جنود الخفين نجيبوهم علاش؟ نعم. على خاطر انا تو جيت تقدم روحك انت اكثر. خليني نزيد نعطيك تقديم. انت تي اش دي، تونيزيا او ديفينيسيون. لا، تونيزي او ديبي. او ديبي تونيزي، او ديبي او ديفينيسيون مالا شنو؟ لا، حاجه اخرى هذيك. المارك بتاع تلفزه به. اوكي. ومن بعد دي كابسول دي بودكاست. Oui, ça a commencé avec DigiClub, بعد ça a évolué برشا بودكاستات، وبعد ça a évolué الجوهرة اف ام. اكزاكتو، بعد راديو. فوالا جوهرة اف ام، ستارت اب ستوري، جيمنج ستوري. بالضبط، مع سبوت زاده، مع مروان سبوت، ضميد، مع ايكيبا مزيانه على الاخر. وتوا عندنا 3 سنين، مش 3 سنين، لا 3 ايديسيون ما بين الراديو الاولانيه وما بين التلفزه. وتوا قاعدين انكور نتفرجوا في البيتش لا troisième saison تاع لا تخوازيام. فوالا انت البروديكتور. Parmi les producteurs, خلينا نقولوا producteur exécutif. اكزاكتومون، بروديكتور اكزيكوتيف. باهي. اي يا جماعه، راهو نحن تو في الجمعه نتاع لا سيمين مونديال دو لونتربرونيا. يمكن اللي شباب اكتشفتها كان توا هنا معناها باش هو لك على جمناه pour la promotion de l'entrepreneuriat. comment bien promouvoir l'entrepreneuriat في تونس، اللي هي زيد نعاود نقول رانا 10 سنين في الانتربرونيا والبزنس بريفي، لا بروموسيون بريفي. يذكرها بالخير معناها فاتتني الحاجه مزيانه نقعد ديما نعاودها، اللي هي زينب قالت لي امين راهوني زين بن مسعود، زين بن مسعود تاع لودوت ضد اللي عاد قبل غيز انتربروندر وبعد وكوجيت وكل شيء. دونك 10 سنين on n'est pas encore mature. donc c'est bien de dire que la promotion تاع البزنس نحن بينا كايكو سيستيم وبيدو قاعد يطيح ويطلع وقاعد يتعلم. هاي ندخل تو في السوجي والموضوع الساعه. من قبل خلينا نعرف بك اكثر، ما نشرح بيك سن الساعه. ايه سمعتوا يز برك. لا قول لنا وليد، انت زيد عارف بروحك شكون وليد. وليد نفيتي لا فيرسيون كورت ولا فيرسيون لونغ؟ لونغ نحب ندلك اليوم قدر ما باش نعطيك على راسك. شد الصف اللي حطوني على راسي. صافي تري لونتون معناها هكاك برشا. قول لا فيرسيون لونغ. لا فيرسيون لونغ. وليد نفيتي 40 سنه قريب 41. بديت بروجي نتاعي نتاع تي اش دي اللي هي من 2007. احسب وحدك مانيش طياره في الماتيماتيك. 14 سنه. Ça a commencé en tant que blog اسمه tunisiaudébit.com ومن بعدها ça a évolué ولا thd.tn. قاري فلاحة متطرد منها. شو باش نزيدك اخر معناها. باهي فلاحة متطرد منها. هي وبعد
كهو قريت فلاحة، ما نجحتش في الكونكور المرة الأولى، عاود قريت ما نجحتش في الكونكور المرة الثانية، بون سكور نتاعي زاد ما سمحليش اني باش ندبروا لي بلاصة في دون فاكولتي، واحدة من لي زيكول دانجينيور. دونك طردوني هزوني الفاكولتي دي سيونس. نقرا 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 نقرا، نطيح كنترول، نعاود كل شيء، ندوبل بزيرو دو، يا واو. اخي ما نجحتش. بعدها عاودت العام اللي من بعده قريت، جيت باش نعدي لي زيكزامان تاع البروميي سيمستر، ما لقاوش الدوسي نتاعي، قلت لهم استا لا فيستا بيبي هاني خارج. يز هيك هاو هذه ظاهرة. في بركة. دونك يمكن قالي الدنيا. 5 سنين بعد الباك عاد يعني نيفو باك، قال لي هو نيفو باك بلس ان جو واو. بونس. هي اللي في اللينات هي البريباراتوار بربي، سي عامين قرايه بريباراتوار، انا عام الاولاني نجحت، العام الثاني هو ديما اللي دونك تسمى باك صحيح. بلس ان ولا باك نيفو نتاعي. لا باك بلس ما يسالش خويا، خلنا ما ولا يهمني يسالش. de toute façon، هذاك اللي ساعدني صحي. معناها الحكايه. هي تقريبا قاعد تدس فيك الدنيا نتاع يا ولدي، انا قرايه وانا فلاحه ماشي، ماشي في البرود وماشي في حاجات اخرين خاطر انا تحب والله ولا حبيت تكره. نكون فلاح صدقني، جوسكا اجوردي نتفرج في فيديوهات على اليوتيوب على كيفاش يولدوا النعجات، معناها سافو تو دير هذاك ساسكو جيم معناها. مي بون الله غالب يا اخي، تحت في الدماء تاع الاعلام. نولد في ميساج الكونتوني، تولد نولد في الكونتوني. تولد في الكونتينو. شوف انت ديجا قاعد تولد في الكونتينو وقاعد تخلق في ايكو سيستيم، وتو نشوفوا من بعد انه راهو بزنس الميديا مش كيما يتخيلوا العباد، راهو مش العباد كلهم يربحوا فيه فلوس، اما هو نورمالمون اللي ماشي عندنا الكليشيه انه في برشا فلوس. من بعد انت كي باش تعمل كيما نقولوا احنا كيما الانفستيسور الصحيح، كي باش تاخذ فلوس كوم يلفو، باش تاخذ هكا المرسيدس وتاخذ هكا الفيرما، تعمل الريتريت نتاعك غادي نورمالمون. ان شاء الله. مي بون في الاعلام مالوغوزمون في تونس، كان ما عنديش لحيه و سي جيتي اون في افيك دو غرو سان، ساعات نقول لك باش نربح برشا فلوس، باسكو سي سا لا ريفيرونس الموجوده في تونس. في في الميديا. الميديا مالوغوزمون. Et c'est pourquoi باهي toutes هاو celles عندنا qui دي ont fait زانيماتور، عندنا le دي succès, زانيماتور. أنا مصلي على النبي. باهي معاك، عندنا دي زانيماتور واكثر لي زانيماتور اللي هما ناجحين هما رجال. هم رجال مي grâce à des chroniqueuses. زعما وليد ما مش راكش شويه نعمل الاناليز تجني. نتاعك، برا عمل الاناليز نتاعك وبرا شوف. انا عندي شوف زوز في مخي ثلاثه ما عندهمش دي كرونيكوز في ليميسيون تاعهم. ولكن سيغتان بيريود كانوا معاهم دي كرونيكوز، وهي لا كرونيكوز اللي عملت باهي يا الفوف على الكل. بالنسبه لي انا كونتر الحكايه هذه، اما ثم عباد وصلوا هكاك مش الكل. شوف حاجة عادية بارتو موجودة، فما شكون كي ابريسي اي سي طون ميو. زعما ما نجمش انت تكون متحكم في السيكتور الكل نتاع حاجة ما تعجبش، لازم الناس الكل ما تعجبش. باهي اش قالك تو ندخلوا في البي الفايده اللي هو اللي هو البروموسيون تاع لونتربرونيا، والسوجي نتاعنا في الحكايه من الاخر من بعد شوي. يا سيدي، ما يمكن اكثر عبد باش يعطيني من الاخر هو، وديجا البدايه محلاها مفلفله كي سبايسي، هو وليد. ايوه. تو الحكايه من الاخر تو في تونس لا بروموسيون دو لونتربرونيا، مهم. انت بديتها بالديجيتال وتعديت بالراديو ومن بعد التلفزه. مهم. دونك الاكثريه تنجم تقول عندك اكسبيريونس وعندك فيدباك على البروموسيون تاع البزنس والانتربرونيا. مهم. في تونس قاعدين نعملوا في بون كوميونيكاسيون على رياده الاعمال والانتربرونيا والبزنس، والا مازلنا ناقصين برشا. فما بوكو دينيسياتيف ولاو توا، اخرتها وقت دخلت موزايك اف ام كون ستارت اب مع ميدوكس. بون خلينا نعطيو الهيستوريك. بدات اكسبريس اف ام من الاول مع ستارت اب مع اسمها عندي ريحان، فكره ستارت اب وعندي وعندي فكره. فكره وعاد عندي فكره. انت وقتاش خلطت انا في 2005 في اذاعه الشباب. في اذاعه الشباب؟ دونك ديجا انت خذ فرصتك ولقيتها فوالا. وبرشا. فما زادة كان مانيش غلط، آه ما نذكرهمش. فما في راديو صفاقس كان مانيش غلط زادة، فما اون ايميسيون اللي هي على التكنولوجيا بعد ولات تحكي على l'entrepreneuriat. فما بعدها نحن avec le podcasting. بون on était اي les premiers les podcasting، ومن بعدها مشينا في لجوهرة جوهر. اف ام. مهم. بعد جوهرة اف ام يظل يأخر واحدة خلطت هي موزايك اف ام avec ستارت اب، et c'est là c'est devenu un petit peu plus mainstream.
et donc ça a donné وثم زاد في شمس شمس في شمس البزنس تو العام شمس هذا. البزنس، وقبلها فما كلام في البزنس كلام في نتاع البزنس. فارس. فارس. ولكن زاد لكن فارس سيتي بلوس بي ام او اكثر منها ستارت اب. اه مي باهي. سا نوبيش انه او هاكا على موا. الاقل فما حاجه. دونك ولات بشويه بشويه اي سي طون ميو. في التلفزه ما نتذكرش برشا دي انيسياتيف قبل على لونتربرونيا. فما كيلكو ايميسيون كيلكو ايبيزود بلوتو، حتى كان ماهيش امم. ايميسيون. امم. ويظل حتى من وقت بن علي كان مانيش غلط، وقتها كانت تونس سبعة قبل. شو عملت؟ كان لي فما برنامج يظل لي عدى كيلكو برام كيلكو وحدين على الشباب. مي بون تابع البروباغندا تاع بن علي على ليبوك. مي سا نوبيش سا بارلي ان بو دونتربرونيا. مي ما عنديش ميموار اللي فما برنامج افون على لونتربرونيا كيما البيتش في التلفزة ان توكا قبل هي اول 2019. كومبيتيسيون على البزنس والانتربرونيا ولا ستارت اب على البزنس، خاطر تو في الليتاب اللي نحن فيها آه. هبطنا للتيران للي 5 بيزنس كان بيزنس بيزنس. خ... باهي. باش ما يقولناش ماكش الاولاني وتسترا، خاطر ماك تعرف على العركه نتاع انا الاولاني والاخر يقول لك لا انا الاولاني، باش نبعد عليها باش نفضها في الاخر. البيتش هي اول كومبيتيسيون تيلي رياليتي. تيلي رياليتي بور لي زونتربرونور، ما نحبش نقول ستارت اب اونلي. تيلي رياليتي quelle est la différence؟ c'est que نجم تصور ليفولوسيون نتاع لي بروجي نتاعك سيستيم ان بتي بو خلينا نقولوا في تي ار، معناها روبورتاج كلاسيك، والا شارك تانك. بيان كنت تفرجت شويه في شارك تانك اول ما خرج ديجا بيتش قالوا لنا هذا يصير شارك تانك. شنو هي الشارك تانك؟ دخلت نتفرج جوستومون باش نشوف شنو هي الشارك تانك. لا لا سي با نتاع سا سي با شارك تانك. جمله. سي با شارك ان توكا، سي با لو سيستيم تاع شارك تانك. سي دو لا تيلي رياليتي بتويست اند تيرنز. وهذا اللي اكثر اديسيون يظهر فيها الشيء هذايا. C'est l'édition تاع 2019 et la deuxième édition بالنسبة للبيتش، la troisième في الكل. la première لازم نسموها the lost season، اتعدت في الراديو في جوهر اف ام في 2018. دونك فوالا اون جرو خلينا نقولوا اللي المجهود بتاع الناس الكل depuis plusieurs années fait que 15 سنة 10 واو سنين باي. 15 سنة بتاع الناس الكل باش وصلنا توا ça commence à devenir de plus en plus démocratisé. باهي. ما نحبش نسبق الاحداث. علاش لتوا ما عملناش اون فغي بروموسيون هي تسمى بعد 10 سنين بعد الفوفا بعد القوانين والافونتاج وفي يحلوا لك في الجنه ذريع. توا وين عملنا بدينا نعمل في كومبيتيسيون تيلي رياليتي روتار والا لا جات في وقت. نحكي مش على الابيزود نتاعك، نحكي على الكوميونيكاسيون بصفه عامه. باش نجاوب. لا كوميونيكاسيون تكنولوجيك ما خيبش كان منها، ما صعبش كان منها وما بردش كان منها. انا نقولها لك من الدور. عاود لي كيفاه. لا كوميونيكاسيون تكنولوجيك ما خيبش كان منها، ما صعبش كان منها، ما بردش كان منها. صعيبه صعيبه صعيبه. لا بروموسيون معناها تكنولوجيك ايش معناها؟ وقتها باش كوميونيكاسيون با اه, بروموسيون باش تحكي على ان سوجي في التكنولوجي تو كور فهمتك باهي. سي تري ديفيسيل. باش باهي. تحكي لهم على لو ديرني تيليفون ما نعرف شنو شو محلاه، ولا ديرنيير اوفر نتاع لوبيراتور تليفونيك، الناس سافا لي زانتيريسي معناها كوتي كونسو. باش تحكي على التكنولوجي كيفاش ليفولوسيون كيفاش الديفلوبمون شنو هما لي زوبورتونيتي، سي ان سوجي نتاع يرقد الناس. دونك سو ني با اون شوز فاسيل. خلي انت باش تحكي على ستارت اب معناها تولي تدخل فيها لو كوتي تكنولوجي وبزنس. كوتي بيزنس. دو سوجي اللي هما تكنيكمون بارلون في التريتمون دانفورماسيون بلاد وصعب. وخلي تزيد عليها العربيه كي انت باش تعدى على اذاعه تتعدي على الفريكونس، دونك ماخذ لوتوريزاسيون من عند لايكا، ولا تلزم ماخذ لوتوريزاسيون من عند لايكا باش تحكي بلغه عربيه وتعربها ça va être encore pire. الناس vont décrocher خاطر ماهيش c'est pas tunisifié. فهمني؟ دونك après par rapport لل pitch علاش que moi je considère c'est devenu un succès. À la khater, oui, il y a le côté technique. Oui, il y a le côté business. Euh, donc, هذه كل les recettes نتاع une émission في ستارت اب. مي فما حاجه في الوسط اللي هي لا تيلي رياليتي الانترتينمنت. على خاطر انا نحب ياسر لا تيلي رياليتي. وي نعرف لا تلفزيون تراش سي مون دومين. جادور لا تلفزيون تراش. مش الكل ها مين نتفرج بالكدا لا تيلي رياليتي تراش.
Et donc, il y a ce monde-là, اللي هو جاي معناها le mélange, le pitch, c'est le mélange de ces deux mondes-là, t'as la télévision réalité, l'entertainment, et la question, ou le drama اللي معاها, et la question تاع le start-up ou le business, etc. Et je pense à ce qui a fait اللي مع قوة الحوار التونسي a fait que فما ناس اللي مش فاهمة شنو هي بالضبط لكن كابتت مرة قبل الديفيزيون تاع الحلقة الأولانية je l'avais sur mon ordinateur مشيت لعبسة العمام. امم. عطسة العمام ما يعرفوهوش نتاع التاريخ خطير كل بعيد عليه كل البعد دومين نتاع التكنولوجيا والبيزنس. اما ستوري تيلر. طيارة طيب. بس انا باش اللي هو خطير هذاك يقول لي راني دقة قديمة يلزم تحط لي فيلم تاع 3 سوايع باش نجم نفهمه ونتبعه ما حاجة غابيد لا. قلت له بربي تفرج تفرج ما فهمش شنو هي الكلمات برشا من الكلمات خاطر برشا كلام صعيب ما فهمش لكن وصل في الاخر قال لي ولي سي با مون برودوي مو على خاطر سي ترو رابيد سي ترو جون مي راهو فما دي بروجي اللي انا بيدي قاعد نخمم فيهم كيما نتاع توني بوت تفرج جوستومون على الحلقه نتاع احمد عيادي توني بوت قال والله انا بيدي قداش مره تعدى واحده برد ونشوف هذوك مطيشين واقفين. ونقول كيفاش يعملوا فماش بروجي باش نجم تكريهم قال لي في الاخر لقيت الطفل هذا اي il avait tendance على انه يحب يكمل الحلقه باش يفهم وين البيزنس ماشي نتاع السيد هذا. Et donc, c'est ça aussi l'autre effet, je pense, le pitch تلفزة mainstream كما الحوار التونسي أنه وزاد قوة les projets اللي جاوا تعدي. عام سنين c'est que حتى لو كان يستعملوا une technologie assez avancée mais هما تلمون تمرنوا على البيتشوات نتاعهم ونحن قلنا لهم ووصيناهم on les a encadrés زاد في الاول نتاع راكم تعديو في التلفزه سي فوتر اوبورتونيتي ماركتينغ حاولوا تتكلموا بلغه اللي مسيو مدام تو الموند فا كومبروندر. اللي كانت صعيبه على كلكوزان على خاطر ماهوش مستانس يحكي بالعربيه اللي ندخل بعض. مش لازم يا اخي عربي فما شكون اللي فرنسي بالديرجه على بالديرجه. عجله وشويه مي لو شوا دي مو اه. الاختيار نتاع الكلمات فما برشا منهم نوتامون لي دومي فيناليست هذيك قوتهم عرفوا كيفاش يلادابت لور ديسكور باش هكاك اي واحد في التلفزه ولا قاعد في قهوه يحاول يسمع ويفهم. هو بيتش معناها لازم يعرف كيفاش يحكي وحتى ولو الفكره طياره ما تعرفش كيفاش تحكي عليها لك في الامان كما صارت الكلكوزان اللي تعداو في البيتش ما حسنوش البيتش نتاعهم تعداو اكوتي مي لهنا مازلت باش نحكي لك ما عادش ندخل في لي ديتاي كي انت تقول لي مازلنا وصعيب وتكنولوجيتي ها نجوم العلوم بارك الله. من نجوم العلوم في ام بي سي. ام بي سي. ام بي سي سي با ام بي تونس سي ودوتر. سي ام بي سي سي الشرق الاوسط اللي ماشي في بالهم الشرق الاوسط اللي هما اعمام. معناها ما عندهمش تكنولوجيا راهم هاربين بينا هروب. اي لا لا. راهو سي ان مارشي بلوتو انجلو ساكسون وهارب بينا هروب سي المارشي فرانكوفون اللي تاعب والتونسي تونس المارشي فرانكوفون سي بوركوا حتى في اون تيرم دو تيلي نقولها ما نحشمش منها معناها انا ما ريفيرونس سورتو في تيلي رياليتي عندك يو اس يو كي فرنسا ليه فرنسا ليه سي با لا ريفيرونس بور موا لا فرانس بالنسبه في للتيلي الميديا. في الجورناليزم لا فرانس والجران بريطانيا يقعدوا اون ريفيرونس في الجورناليزم مي لا تيلي ان جينيرال et la télé entertainment France n'est pas du tout une référence. Débat politique, c'est clair, la France a des حاجات باهية خاطر ça fait partie notre du système. journalisme. Le journalisme تاعهم هما تبارك الله ماتير جورناليستيك ماتير انترتينمنت عندنا ملي مشى ناقي اللي نذكروا ناقي تابي ناقي على يوتيوب يا حسرة. وتذكر شو اسمه تاع votre brosse à dents هذيك l'émission n'oubliez pas votre brosse à dents et la génération زاد ولي زامور كانال زاد اللي كان فيها لي زامور اللي كان فيها كتويل نسيت اسمه شاف حاجه اللي يفدلك مش نورمال زاد محلي. et en fait خاطر c'était la période نتاع كانال بلس اللي هي كانت الهيومور نتاعها الهيومور بريتيش. فوالا حتى في تونس كي جابت ليمور نتاعها كان فلوس نجيب بالقاضي بشمس عليك وجينيراسيون الكل نمشيو على يوتيوب يا تابي شمس عليك مازال موجودين حلقات مازال مستيك شمس عليك سوسن شمس عليك سيتي لي زاني 90 وقتها كانت كانال بلوس اوريزون في تونس قبل ما تسكر وكانت تحل بوندون اون اور كلير
من وقتها 7 ل 8 وفي وكان نهار العشيه من احد ماضي ساعه ما ولا ساعتين. نهار الخميس كان يعدي الشمس عليك. تاع نهار نجيب القاري. الاربعاء ولا الخميس واحده منهم. نسيت. وقت هذاك تونس تفرح. تونس تفرح، الناس كلها تمشي تتفرج في شمس عليك. سيتي سا ليسبري كانال، سيتي سا لانترتينمنت انتيليجون، فيها نيمور ان تي بو هكا مي ديكالي ديكالي، مي اما سيتي ادابتي. سيتي ادابتي بالكدا بالنسبه للمارشي تعرف التونسي. قبل كل شيء على خاطر وقتها سي لو شوك بوغ لي ميديا في تونس، شوك شوك ها. على مهم. خاطر والعز نتاعهم غادي اسمه الياس الغارب يخدم مراد الزغيدي، برشا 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 طلعوا من ليكول هذيك، وخاصة نجيب القاضي على خاطر من بعد هي عمل لنا لاباس ديما لاباس لاباس ديما فاكرها. لاباس على الوطنيه قبل وطنية قناه اثنين، 21 قناة قبل 21 قناه 21 قبل موجودين على الفيسبوك ولا من على اكثر اليوتيوب. لي تيلي رياليتي اللي انا قلت في اخر ديما حلقة لاباس ماهيش واو. تلاش رياليتي بالله. نعرف سيتي نعرف امان سكريبتي. ليه مي امان تحرق اليوم تورني تحب تورني تفرجوا فيه على خاطر انا بيدي تحسها عندك حاجة معينة سا وما شوكي لو بوبليك تونيزيان à l'époque. الجرايد كتبت عليه ماهيش وكانت تور وخرجت من غادي. متشوكيه. متشوكيه كيفاش تاع شو اسمه نجيب القاضي طلع افيك ان ستيل كومبليتمون جديد. حرق العباد الكل حتى اللي يقول حرق فهمتوا لا كمل للاخر. حرق باهي، الناس هذه الكل. حاجه، هذه مازلنا رانا في البزنس نتاع البروموسيون. معناها لا كرياتيفيتي تونيزيان بور لي ميديا من قبل وحتى توا موجوده. كيس مونك وليد انه نقعدوا حتى ال 10 سنين ولتوا باش نعملوا لا بروميير كومبيتيسيون تيلي رياليتي في البيتش. شنو هو اللي صار؟ شنو هو اللي ناقص؟ ما نعرفش ما فلوس. نعرفش. من ناحيه الفلوس ديما اون اورا توجور بوزوان دارجون مي ما باهي، نعرفش ما كونسيبت نعرفش مزيان هكا ذكي تحفونه. ما نعرفش. حاول تسال. انا اللي عرفته سكن في 2019 وقت مشينا باش لا توت بروميير ريونيون مع الحوار التونسي. Et on a été surpris اللي وصلوا قالوا ايه على خاطر on nous a déjà prévenu اللي الحوار التونسي قداش من ايميسيون يجوهم دي كونسيبت يردوهم. امم فهمني. نحن تفرجوا في ليميسيون بيلوت يا ليبوك سيتي ليميسيون تاع زدين في السيزون اللي فاتت. الحلقه الاولانيه تاع فيها عز الدين شريف سبليت. اللي هو ولا سبيت à l'époque. نسيت اسم السوسيتي نتاعو. بريف. À l'époque donc هزين هذيك comme épisode pilote. Ils nous ont معناها accepté et donc on était surpris على خاطر on nous a dit راه الناس على جنب معناها قالوا لنا راهو الحوار التونسي ما تعديش نابورت كوا. قداش من واحد جاب دي زينيسياتيف باغي و ça n'a pas marché. ونحن à l'époque جايين نتاع ما سافر باش يعدونا ولا بوف لا. معناها في الاخر بكل C'était pas عارف vraiment الجو. bof. Bon, l'histoire نتاع Fast Pitch, c'est quoi? C'est que à l'époque, وقت انطلاق خذت le projet. Bon, البيتش خرجت من petit podcast تاع 5 minutes في دي جي كلوب à SoundCloud en 2016 هكاكا. بعد جات انطلاق مع حكاية أود كلموني à l'époque انطلاق ils essayaient de se relancer encore une fois في المارشي. Ils avaient 2018 besoin 2017 2016 هكاكا 2016. 16 17 نسيت. جاو كلمونا قالوا لنا راهو on voudrait que ce concept là يولي للراديو خاطر on voudrait communiquer على انطلاق. فركسنا على الراديو كونتاكتيت اش في دير كمان ما يهمنيش. كلمت شمس فام بعثوني وراء الشمس. الكلمه هذيك. امم فهمتني ياك جوهر فام يحلوا لي بابهم. ما مشيتش الاكسبريس خاطر ديجا عندها اي كومبيتيسيون خاطر بومباردي مش بالزيميسيون. كومبيتيسيون ساعات على ليبوك يا ستارت اب شغل ستارت اب ستوري. يافي ستارت اب دونك في اكسبريس اف ام. اسمع. Il y avait Asma, il y avait les autres chaînes de télé, les chaînes de radio, alors là, appartenaient اه السنية هذيك. منهم اي اف ام. دونك سي سكي في انه بعد جوهر اف ام هي حلت بابها. مشيت لجوهر اف ام بدات ليميسيون 18 2017. لا 17 dans 2017 بدات ليميسيون. Et là, en 2018, في janvier, février, هكاكا مشينا عملنا réunion مع التلاق قلنا لهم on voudrait changer un petit peu, on en a un petit peu marre. باش نعملوا نفس السيستم اللي هو نانفيتي chaque semaine بلا بلا بلا. هيا نعملوا une compétition. اما مش تكون عندي فكره ليبوك يافي عندي فكره في اكسبريس اف ام ça va pas فوالا. être عندي فكره بيس. Voilà le concept, ils ont dit OK, let's do it. لانسينا هكاك on a fait un appel au casting machin, enfin appel au projet سموها. Et on a lancé le truc, ce que j'appelle moi le pitch de last season. Ça m'est à l'époque The Pitch. Startup Story The Pitch. Donc عملنا الكومبيتيسيون قعدت شهر ونص.
معناها سي اون كونتينيتي للستارت اب ستوري توك شو. وربحت ساعتها ليبوك. حواء. حواء ربحت على ليبوك لا سيزون و الاولانيه. elle a mérité ça. Elle a mérité على بالحق خاطر حواء الى elle est حد venue الان. à la dernière minute. والناس الكلها نتاع واو سي كوا سيت انرجي لا خلاص تبارك الله اكزاكتومون. عليها تبارك الله عليها اي حتى حواء. لتوا حتى كي جبت عندي سيلياك نجم سيف مزيان. ادخلوا فريمون تبارك الله عليها حواء. حواء ماجد. دونك وقتها صادف انه يافي البوسطه ويافي لونيفرسيتي سنترال اللي هما حطوا شويه فلوس الجراند برايس نتاع اه الوينر. لي بري Et لي donc كادو. مدام حباب جات في نهار الفينال في الراديو في سوسة. Elle a assisté, elle a fait partie du jury. Ça s'est bien passé et je la remercie d'ailleurs حباب على خاطر à l'époque elle avait un rendez-vous hyper important. Elle a dû l'annuler pour venir à Sousa et c'était ça s'est bien passé, c'était génial. شهرين من بعد à l'époque c'était رمضان في الصيف. L'université centrale عملت un événement pour les journalistes. مشيت دخلت حضرت على روحي. وين باش نقعد وين باش نقعد بلاص كلها معبي قعدوا كان دو شيز فارغين مشيت قعدت في واحدة منهم. نجي مدام حباب تدخل هكا وتجي تقعد بحذايا طلعت سي لا بلاس اكوتي دو مدام حباب. شحوالك مدام حباب شحوالك وليد لاباس لا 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 لا. مدام حباب جات قالت لي بعد في وسط لو ديني نتاع شقالفات نتاع لي جورناليست. قالت لي وليد سما بوكو بلو راهو كونسيبت. الكونسيبت. نعطيك شيك وتمشي تعديها في تبس. ها ويت استنى. قالت لي باش نعطيك فلوس تمشي تو برودوي في التيلي. انا ذاك نسيت. قلت هذه ولا ما نعرفش كيفاش بعد دو جور هكاك جو ريسوا ان كود فيل نتاع وليد قداش لو بودجي. ها تحكي بجدكم والله قداش البودجي. وانا ما نعرفش مانيش تابع الدومين تاع التلفزه مانيش عارف قداش ساكود. عطيت ان شيفر جاء اللي ما اقل. حقنيش مي بون ابارامون زاد هما جو بوي با الي او دولا. مي عطيت ان شيفر. Et sur cette base-là, ديت. نلقاو رواحنا في août, c'est bon, vous avez le budget. Hein? Il faut commencer maintenant. Hein? عديناها من 15 août حتى شي 15 سبتمبر ونحن نفركس en urgence على ان ستوديو. لقينا الاستوديو عملنا الديكور بدينا لو تروك تاك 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 كملناها. من بعد il y a eu quelques soucis. علاش كان نحكي عليهم ولا فازي. علاش خاطر نحن تو في البزنس نتاع لي زيميسيون ميديا وانا أنا قاعد نسرق في الصنعه كما قلت الملك لا قبل. لا تحبوا تسرقوا واسرقوا. انا من انا قبل نحب نسرق الصنعه على تي خاطر اش دي قلتها. من قبل ما تخافش من حتى واحد كونكورون بلوتو اون انكوراج على خاطر سافا نوز اميليوري نو. وهذا صحيح راه. من لي غار بيرسون اللي لي كونكورون حتى في الاي ماجازين هو اول واحد بدا في الماجازين ايكونوميك. بعد طلعوا. لا في التكنولوجي لا يافي اي تي لا تونيزيا لا اي تي مالوروزمون سكر. من بعد تونيزيا اي تي il y a eu THD il y a eu Tekano. J'ai assisté en fait à la mise en place de Tekano. اما بعد بعد انت ترجع THD. حليت باب كبير واول العباد اللي يعملوا لي سبونسورينغ وكل الفازات هذوكم في سيت اي كوميرس. مش اي كوميرس سيت معناها يبيع لي بانيير ويبيع كل شيء ويجيب دي بارتنير. بون سيتي ان بزنس موديل معروف معناها من قبل مي بون وليت ما في من تونس هو قدامي. وليت من قدامي. في تونس عملوا عليه الواحد. قلت لك علاش تحبوا نحن نسلكوا الصنعه. خاطر قلتها الملك قلت لك حتى في الاوفر انا اني هكا ياسر طونطي باش نعملوا ان كومبيتيسيون توتالمون اي 100% ديجيتال. هذا هي ديجا في الميديا لاب الخدمه نتاعنا في البزنس. دود على خاطر نجموا نعذروا البرود على خاطر اول اكسبيريونس في التلفزه. السيزون الاولى ثم دي كابسول ثم فولغاريزاسيون ثم مروان يطلع بوغ اكسبليكي كيلكو شوز. ثم انرجي المره هذه تحسها اقل شويه انفستيسمون بتاتر مي. انا نحكي لك اي اللي ما يدري يقول سبور. نعرف واحكي للعباد على خاطر باش يعرفوني اكثر عبد ننقد البيتش على خاطر ماهوش برودوي نتاعك. هو مش برودوي والله ما نتاعك. نعتبروش النقد. والله هذه قاعد تعطي في ان افي اللي هو تو في لوجيك. جي با فو النقد نتاع سكوا سات مير. لا وقلتها لك من قبل وقلتها لمروان. البيتش راه ما عادش نتاع البرود ولا نتاع الحوار راهي نتاع الايكو سيستيم نتاعنا. نغيروا عليه على خاطر اول اباريسيون ما نحبوش يطلع. لا نقول لك ما نحبوش يطلع يعني اقل من 10 ندز فيه ويحرز لك تبعني وامال جعيط. انا جاي. دونك على السيزون اللي فات علاش وقت تصورت وكملت في اول ديسمبر 2018 ولكن العدد كان في الصيف 2019 على خاطر il y a eu un majeur
major problem technical issue gravissime على الاخر اللي هاش هذا قليل راهو اللي في بالهم بها الحكايه اذا اللي أول مره باش نحكيها بوبليكمون ان فيت بعد ما كملنا التسجيل نحن صورنا في نجم نذكرها القناه اللي هي سكر توا سجلنا في استديوهات ان تونيزيا اي داكوردو دونك بيان كو السوم رابور كاليتي بري بيو عليك لكن كمان سيتي احسن اوفر اللي كانت تنجم تتماشى مع البودجي مع نتاعنا استوديو لهنا. على الاستوديو مشينا صورنا غاديكا مشينا خدمنا غاديكا il y avait les disques اللي يحطوهم les disques SSD في السيرفر نسجلوا عليهم دونك ناخذهم غاديك اون ديروشي على لي ديسك ديور نتاعنا إيه. والماتير تكون موجوده مخبي دون دي معناها كارت ديسك ميموار يا جماعه، يحكيو عن كارت ميموار امر كبيره. فوالا باهي لو ديسك اس اس دي واحد منهم il avait des difficultés مره à ce qu'on à lire le contenu نتاعو ساعات هزيناه لله غاديك قلنا له on a problème pour visualiser est-ce que c'est un problème de codec قالنا c'est un codec donc عاودوا réencoder c'est bon مرة ثانية صارت لنا et c'était vers la fin de la saison ou le milieu de la saison 6 ça n'a pas marché encore une fois نحن dans le rush نتاع برا نعمل كوبي كولي خلينا نحطوها على الديسك وبعدها نرجعوا لتونس بعد ما كملنا كل شيء رجعنا نقول برا على الحلقة هذه راهي سيتي ليبيزود تاع 100% تاع السيزون 2019 l'épisode à 100% femmes فيه des difficultés ما نجموش نقراو يثري سان بروبليم دو كوديك جبنا لهم الديسك دور الاوريجينال جبنا لهم يكلي اليو اس بي باش ينجموا هكاكا يعملوا لا ميزاجور ولي غون كوداج السيد شاف الديسك دور كل شيء معناها ما يتحلش فاسيلمون ما يتحلش اوتون دير حط لك لي يو اس بي قلنا راك لي يو اس بي باش تنجم تخدم عليه داكوردو اي دونك اللي صار سي كو السيد افي كليك دروا فورماتي او ليو على الكلي يو اس بي حيت قلبي. عملها على الديسك اي notre faute à nous c'est que on n'a pas donné حبينا نهزوا l'original donc le disque dur فيه برشا des épisodes مصورين ما جبنالوش une copie على الباتي original et donc du coup il a formaté presque il a formaté 5 épisodes non, même pas 5 épisodes il a formaté toute la saison en fait on n'avait aucun épisode حاضر toute la matière ضاعت وزاد عملنا فاز اخرى ما يمش نحكي عليها اليوم mais ça nous a causé des problèmes financiers énormes الحاصل ما نجمنا on récupère la matière كاملة كان بالموت الحمراء vers افريل من 2019 نحن كملنا في ديسمبر 2018 في 2019 4 شهور on a pu récupérer la matière et encore فما حاجات اللي فيهمش الفوا جملة heureusement غازي نفاتي mon ingé son ديما حاولوا دوروا روحكم des ingé son باهيين ingé son il avait l'intelligence à l'époque وقت التصوير عامل باك اب هي على البي سي نتاعو هو et du coup خاطر un certain moment انا سي بون ما تعرفش نتحر عندي الماتير نجم جي بي récupérer mais فما quelques épisodes من غير صوت heureusement نلقى عنده la voix on a pu resynchroniser et on a pu sauver la saison et on a pu faire la première réunion مع الحوار et comme ça ils ont décidé la première date c'était le 14 juin هكاكا في ما لحقناش يا اخي واخر 14 juillet on a commencé le 14 juillet بالنسبه للسيزون هذه تحب السايد ستوري الكل ولا ميساج يا ولدي يا اخي نجيبو فيك ديما نحن في الميديا باهي دونك on a essayé d'éviter les erreurs كل واحد يتعلم من كل بروجي داخلين فيها كيما ان بو كوم ستارت اب ندخلوا نزلطوا ونعانوا ونتربيو فوالا يا جماعه زلطنا تعلمنا اصعب ما ثم سي بون دخلنا في حيط اكثر من مره تاع سي بون حاولنا اون ايفيت cette fois-ci on a eu la GIZ et OSID mais c'est surtout la GIZ les هما qui ont cru dans notre projet GIZ notamment via مشروعي en fait et Onudi Tunisie ils ont cru dans le projet on veut que l'écosystème qu'on a une vitrine. Enfin, ça nous a beaucoup aidé. Et ce qui s'est passé, chez Narjana, Tunisie, بعد ما كملنا كل شيء خلينا الماتريال كله على تونسيا استديوهاتهم على خاطر لي كونديسيون احسن غادي كمان تحط في بقعه اخرى بعد تلقاها اللوح ضرب صوص ولا تعوش
دونك عملنا جنتلمان اجريمنت على ليبوك نتاع رانا في السيزون الجايه رانا باش نخدموا على اون اوتر سيزون رانا باش نرجعوا باش نخليو عندكم الماتيريال والديكور كله قالوا لنا اوكي. اون ايتي بلانيفي على فيفري باش نبداو نتورنيو. جانفيي مشينا باش نحكيو معاهم نلقاو صفقه. اي قصة هما سكروا وين. À l'époque, Sacromé, on savait pas, نحن خاطر à l'époque مازال كي قص البيت ما يقول كمان ستيو من باز شكون موجود. سقط وقع سقط وقع on a tout perdu tout l'investissement اللي عملناه في الديكور نعرفش قداش من مليون يطلع شيء يضرب في 80 مليون مين ديكور نتاع ليديسيون تاع 2018 حي. كله مشى perdu définitivement. Du coup on a لا dû شكون يهز عليك تليفون ولا حتى شيء هذاك. لا ما ثم شيء ما ثم حتى واحد ما c'est foutu c'est fini c'est foutu. Et on était dans l'urgence il fallait dans l'urgence la plus totale et absolue أننا نلقاو notre studio. Bon في الآخر لقينا في يوتيك etc. Et peut-être c'était et parfois c'est Lazare qui fait bien les choses ما ساعات تهبط عليك مصيبة هذيك اللي تخليك تقدم وتحسن. Ça nous a permis أنا نعمل un autre décor. مم. استعملنا les écrans LED bien que أغلى استعملنا les écrans LED اللي موجودين في الاستوديو هذاك. Ça nous a permis d'avoir un petit peu plus de dynamisme في l'image. أغلى mais عطد أحسن rendu ريتم. أحسن rendu خلينا نقولوا في نحن في لغتها l'image. تعطي ريتم للحكايه، تعطي حيه، تبدا حيه الحكايه. Et خاطر ثم exactement. هكا ستار تبدل لي زيكران كيما نحن قاعدين نعملوا، مي ثم ريتم تولي ساشونج خاطر العين تفد. effectivement هما برشا ناس عيبوا علينا عملناه وقال لك كيس استوديو اظلم. سكوت حبيبي معناها وعام سنين تاع وي سي بيان لكن كي حقه كارو سكوت يا حبيبي شنو سورتو سكوت؟ اللي عام سنين زدناها بارتي. ديجا عام سنين فما لي 30 ستارت اب وزدنا عليها لي في تي ار عندنا 38 في تي ار في الاندستري 4.0 في فينتك عملناهم دونك روبورتاج. هاي زيد عليها 6 entrepreneurs في les régions عملنا عليهم في تي ار بلوس لي 5 entrepreneurs في les régions اللي تابعين توا لا هذيك بارتي اصعب جولدن تك وذيك اللي فيها اصعب. ندورو في les régions et donc مصروف لا يوريك دونك غيالمون انا عام بيدي سنين. راهو وليد كي شفت الخدمه نتاع تبعني قلت لا سي ان انفستيسمون، لا سي ديفيسيل، لهنا انك انت تنجم تهبط تيران. راكم وصلتوا لجرجيس راهو. لا اصعب وحده وكانت احسن وحده هي قاعد تاع غمراس نتاع اسامه تحياتي اسامه رمضان. غمراسن مثلا تاع معناها غمراس راك لا عندك باتري باش تشارجي، دونك لازم تشارجي باترياتك الكل. راهو نحكيو ضوء، نحكيو معناها تصور تولي حتى بالتليفون ايفون ويا ربيش نلقى روندو باش نجم ما نروحش بلاش. راهو الضوء والكاميراوات والدنيا كل تاكل معناها دو الكتريسيتي، انك انت في السنه السابعه ويمشي تجيب الميكرووات كان طاحولك ما عندك ما تعمل، مش كيما في تحياتي الاستوديو. بزاف وغازي اللي اكثر من مره بداو دز يقطعوا دز. في شعرهم بدا شعر قطعوا شعراتهم في التيران مي سي تري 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 فاتيغون. On a fait un tour pendant presque 2 semaines هكاكا عملنا فيها لو تور هذيك. سايد ستوري اجين. بون الجماعه اللي تابعوا ما تابعتش البيتش مش فاهم كيفاش قاعدين نحكيو سي كون فيت كملنا لا كومبيتيسيون تاع لي 30 ستارت اب pendant les 6 semaines, les 6 épisodes, 6 semaines. وجماعة جبناهم لي دو demi-finalistes على أساس باش نعملوا demi-finale. جاو هكا خرجت لهم أمال جعايد من تالي قالت لهم سوربريز ما راهو ديوغا با ان demi-finale راك باش تقعدوا في الدومي-فينال. أما توا فما نوفو تشالنج اسمه الجولدن تيكت. Et là اللي باش يربح الجولدن تيكت باش يجيك للفينال. Et donc ساعتها الجولدن تيكت سي كوا جبنا 5 انتربرونور من الوسط ومن الجنوب التونسي بعد كل البعد على التكنولوجيا برشا مرات. وذي لا الله جبني واحدة منهم تاع بزنس. سيدي بوزيد ممكن أقرب للتكنولوجي مي سي لو فوتوفولتايك مي سي بعاد على التكنولوجيا. إلا جبناهم لي ستارت اب نتاع توا لي ستارت ابور تنساو البروجي نتاعكم راكم باش تبداو تخدموا مع الجماعة هذوما فهمني. محلاها. اي سي لا اون فيت بدا الجو ساعاتها مشينا للجهات. سايد ستوري اجين اللي صار سي كو هي سيتي بروغرامي على 2 semaines سولمون تورناج في الجهات وعلى اساس بعد 2 semaines هذوكم نرجعوا للاستوديو. Il y a eu la première نعرفش لا انيام فاغ نتاع الكوفيد في تونس كانت تذكرها في مارس وابريل. اللي عام تونس تاع لا عام 2020 سنة عام سنه
في اي مارس وافريل وجدت فاق صغيرونه كمان، باهي. لحمه موته ولحمه الله يرحمهم وفي الكل. جوان وماي وهاو جاي سكروا الدنيا كل. سي سورتو في البريود هذيك كملنا من جهات وديجا كيلكو مومبر بداو يمرضوا، دونك دوكو عملنا شت داون البرودكسيون. قعدنا اون فيت قعدنا اون فيت كواحد معناها تاع جمعتين، قلنا باش نعمل جمعتين، عملنا 5 سيمين اوف. 5 سيمين اوف لا ما نجموش نخدموا، او ميم طون ما نجموش نحيو الديكور والاستوديو خاطر الاستوديو حاجته بيه، فهمني. رسلت لنا اون ا بايي اونكور دو لارجون على استوديو اللي ما كناش نستغلوا فيه. امم ومن بعد وذاك ديجا وخرنا توت لا برودكسيون، كملنا دونك في اخر ماي، دونك صورنا كل شيء. من بعد كنا يا لا بروميير انونس على اساس بسيط باش نعديو بالحوار التونسي، وقاعدة البرومو كاملة على الحوار التونسي تتعدى وما هذيك ايش عديناش. صار خاطر ما تعديتش. على خاطر كنا شاك فوا باش نلانسيو يافي كيلكو سوسي، منهم لي سبونسور ومنها البلاد مش راكحة، مي اونكور لو كوفيد. على خاطر الماشين كانت تتلانسا وتعدي سيغ اونتين، ما تنجمش تقول الجماعة هذا يسامحوني راه ما خلطناش. هاي لي مونبر دو ليكيب بالواحد تاك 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 اللي هذا كوفيد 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 كوفيد. ما عادش تنجم تخدم حتى في البيرو، ما تنجمش تخدم ا ديستونس على الكونيكسيون الهائله اللي عندنا في تونس، اي سورتو نحكيو على دي جي دي تيرا اوكتي، فهمني. دونك هذاك وخر سيسكي فيه نتاع الحوار التونسي، وخ زيد وخ زيد وخ. وصلنا قريبا عطينا كان لو ديرني ديلي باش نسيو فيه، كان مانيش غلط لو 8 اوت. لو 8 اوت كان باش نسيو، يا اخي جات لو 25 جويي. امم يا اخي الحوار تاع تعرفوا حاجه الاولاد، خلي في سيزون جديد. خلي في السيزون الجديد. اما باش نبدلوا التوقيت ملي كنا باش نعديو 9 نتاع الليل، سي بوركوا الحلقه الاولى على اليوتيوب تلقاو فيها نلتقانا غد الأحد الجاي 9 نتاع الليل. سي لا فيرسون 70 مينوت اللي كانت باش تعدى في الحوار، نحن قصينا منها بالحوار. مي ان توكا كي بدلنا ولينا فورما 55 مينوت، نحي معها لي في تي ار. على خاطر افيك سيت سيزون حاول نعمل بروموسيون نون سولمون دو لا جماعه الكومبيتيسيون، مي لي زوتر وحدين اخرين، باش نجموا نعملوا لا بروموسيون تاع الماكسيموم دو جون في ليميسيون هذه avec les VTR. دونك كتنحي لي VTR اللي هي تقريبا 10 minutes, nous sommes à presque à 50 45 minutes de contenu. Et donc du coup شنو صار اللي حضرناه؟ heureusement on n'a pas beaucoup avancé في التحضير تاع لي زيبيزود. فتق وعاود مره اخرى خاطر ما تنجمش تقص واحد معناها تقص مثلا 15 minutes ولا من 70 باش تطيح 55 كونتينيو. ما تنجمش تنحي 15 مينوت من هنا 10 مينوت من غادي لو غون بيتش ليفيتور بيتش نحيه كله باش تدخل في الواحد. بس هيك عاود فتق، عاود سانكرونيزي الصوت وابدا قص ب 30 سكوند 1 مينوت من هنا من السن هذيك، كرفي وعاود كرفي تفرج كرفي كرفي. ستوري لاين باقي صحيحه ولا تحس ضربت وترسيك تعاود من اول جديد. سي سكي في اللي هذا خلانا سوز ان ستريس انورم بور معناها فيغ لا سيزون. وبعدها وصلت حكايه هذايا نتاع تبعني هذايا نتاع امال جعيد، اللي هي كانت حقها نورمالمون امال جعيد هي تتلهى بالسيزون باللي 3 زيبيزود هذوما. خاطر قبيلك في الاوف امين قال لي حقها امال جعيد تعمل الجوري ايميسيون وحدها. ايميسيون واحده ساعه ابار على خاطر فينا اكسبيريونس حضور. انا تفرجت البارح قلت امان هذا مش تجي الاسامه وتعطيها، تجي لي انا تعطينا راسي نسكت ونقول لها يعطيك الصحه. علاش اولا ساعه ماهيش في الجوري؟ خاطر انا ديما نخدم تاع الجوري والنيفو، خاطر زاد لي انفستيسور نعرف باش يحكيو، نجموش يحكيو بوبليكمون، لي انفستيسور نحسهم تمسوا على ليماج نتاعهم. سي با سا لي كومونتير اللي يتقالوا في لي بيتش نتاع لي ستارت اب ولي ستارت اب اللي مستانسين باللي بايور دو فون وين لي كومبيتيسيون. سي با سا لو روندو. ثم عباد حتى تعديت قالت لك انا حاجتي حتى فيدباك كونستركتيف اللي انا ما نعيش نربح. باش نجاوبك على هذا وميرسي انت حياة الحكايه. امال جعيد ما كنتش نجم نحطها في الجوري بيان كو على خاطر من قبل اون فيت التحضيرات والستوري لاين بدات من نصيب عام ناول. وقت ساعتها سيتي كلير دون نوتر تيت امال جعيد باش يكون عندها سي ليليمون تويست الكبير نتاع السيزون هذايا اللي باش تظهر في الجولدن تيكت اللي هي عملناها مع مشروعي. دونك سيتي ان بروجي كومان مع مشروعي pour valoriser le travail et l'entrepreneuriat dans les régions. Et donc, on a directement pensé à Amel Jaïd, ou Amel Jaïd, she said she was in. Donc, كيف نحطوها في الجوري باش تحرق. دو نحكيت الجوري وخلينا نحلوها الموضوع هذا على خاطر سي devenu
le jury نحن عندنا 3 permanents et Un un invité. guest. Ben, D'accord? Ben, في الفورمات تاع 70 minutes ou carrément كنا نخمو على 90 minutes. Il y avait toujours نقد jury, délibération تاعهم هما qui est en moyenne 12 minutes. Je dis bien en moyenne, c'est que réellement قاعد ننقص, mais هي أكثر. Et que فما وعلى 2 délibérations, surtout délibération الثانية ساعات تلحم مليح مليح مليح. Où il y avait تلحم بين لي جوري. تلحم بين الجوري. Et donc ساعات ما يقعدوليش 12 minutes, ساعات يقعدوا لي 25 minutes. نبدا نصيح ونعيط في الميكرو, كيما تو نحن في الريجي عملنا على الميكرو. كيما نحن عملنا ديباسمون ديجا ديجا ساعة السيده المخرجه غادي تاع 40 مالك تاع minutes. امان هيا اخرجوا. اما حليت مانيش باش نفوتوا ساعه دونك مازال 5 مينوت نتاع هكا ومن بعد نجيبوا على حكايه بعد الجوري. اصاله تجينا هكا. دونك عندنا زاد لوتر كونتوني, وهذه الحاجه جديده, سيكو عملنا اللوبي نصوروا فيه اللوبي نتاع لي كانديدا سوريس. وزاد فما زدنا سوريس. من اللوبي تاع الكانديدا معناه علاش؟ خاطر كانت تذكروا في 2019 il y a eu une scène اللي عز الدين شريف تعارك مع لو جوري, وساعتها صادف انه يافي اون كاميرا في السال داتونت وين عز الدين وهو هايج, et donc on a filmé la scène هذيك. et c'est de là جات l'idée نتاع مي ريالمون فما حاجات انتريسونت في استوديو بي اللي هو لو لوبي, خلينا نصوروه. donc pour le même contenu on a multiplié fois 3 le contenu pour la même séquence. فهمني نتاع كيما صار مع طه, صار زاد مع طه عجبتني انا وقتها. طه هبلت كي خرج من الاسانسور. امان معناها عز بيتش من اعز لي بيتش اللي شفتهم في, مش البيتش برك, المشكله فاش في الجوري الاخرين. بعد انا يا نقص بالديليبيراسيون, نقص من تكنيكمون معناها عندي 55 مينوت فوا ميم اقل عندي لي كانديدا, نقص من الكانديدا. علاش ما تهبطوش في الديجيتال؟ على خاطر الخدمه بزاف. نوبلي با اللي حكيته لك اللي نحن ولينا نتاع فتق وعاود, دونك اون بوفي با نهبطوا في الديجيتال. نفهم كاش علاش. دونك ديكو برشا ملي تشوفوا فيه نتاع يقولوا فيه دو جوري مش مززر بركه. واكثر ابيزود ززرت فيه اللي فيه حسام, اللي جا فيه حسام عودي. اكثر ابيزود الوغ لا حين هو المونتور اكسوجي افكار ان توكا اللي جات فيه صابرين. ان توكا يافي تالمون دو تري معناها ان ايشونج طياره على الاخر. il fallait qu'on coupe دخنا كيما توا انه الكونتوني اللي تقول فيه انت ياسر انتريسون ما نجموش اون كوب, مي نحن عندنا الفورما ساعه ونفهم فيك على حكايه انه الاكسترا والترافاي دو بلوس. نحن هاو في الميديا لاب وهنا قاعدين نحبوا نعمل برشا حاجات, مي توا اوني كونسونطري على ليميسيون. بعد لوتر اللي هو اكسسوار تري انتريسون وخدمه مزيانه برشا توجي, مي سا بوف بوكو دو تون اي سا بوف بوكو دارشون دي ريسورس. راهو الزايد راه اكثر من الامباكت نتاعو. خلينا نركزوا على ليميسيون ستار ونعديوها. انا ديما يقعد لا كاليتي نتاع الجوري. انا التو ما فهمتش اسكو دافعين فلوس بوغ اتر سبونسور, عندهم علاقات تعاونكم انتم من بعد في جيبان العباد ولا جيبان الفلوس؟ ابسوليومون با. لكن ثم دو كونديسيون. الكونديسيون الاولانيه الجوري اللي موجود نعرفوهم وصحابنا على الاخر. عزيز ممكن سيتي لا ديكوفيرت على خاطر شكرا عليه عزيز, على خاطر بسام. تحياتنا لسي بسام بوقرة. انطلاق المشكل انتيغو حتى ولا تلخبط فيها. انتيغو فوالا انتيغو ديزولي مي قبل كان هو كان انطلاق صحيح, كان انطلاق دونك بقعته موجوده كانفستيسور. لكن من بعد ولا انتيغو نتاع يكون هو جوج بيرمانون اي ستارت اب كي با جوجي اون اوتر ستارت اب, يا باش تعمل مشاكل ليه يا باش تعمل مشاكل لي ستارت اب الاخرين. باش نكملوا بالسؤال هذا. انت في البروف نكمل هذا. دونك عزيز سيتي لا ديكوفيرت, سي ان كاستينغ قعدت بحذاه وقعدت نسال فيه انا جي ادوري. دونك لا ريزون بور لاكيل هذوما قاعدين معاه نوتامون موني وايمن, خاطر من السيزون الاولانيه سيتي لا اللي تحطينا فيه. ايمن خاطر تبع انطلاق على ليبوك يافي بسام زاد انطلاق. موني خاطر سي ان كوبين دو لونغ دات وهي سي اليوزر اكسبيرينس سي لا باديرا وان بلوس شو اسمه شاتوج الريزو انتربروندر. قلت لها موني اسكو تنجم تجي؟ قالت لي نجي بالاصحاب وليد بيان سور. ما نعديش اي واحد على خاطر حاولت نعملها اون فوا. مانيش نقول على الاسم تاع الجوري. وندمت على خاطر فما شكون اللي يعتبرها حق مكتسب ان يتعدى في الميسيون, وعنده حق مكتسب اني ما نحيلوش كلامه, وعنده حق مكتسب في برشا حاجات اخرين. لا سيدي خويا, انت كان جاي ديجا
volontaire, où فولونتير. ça prend beaucoup de temps. Là. C'est 8 heures, c'est 9 heures, voire même 10 heures pour filmer un seul épisode avec les problèmes techniques, etc. نعرف بدينا معناها نطلع يضيعوا يضيعوا في برشا وقت راهو نهارهم بالليل دونك يجيو يقعدوا غاديك واغلب الوقت يبداو عاملين هكا يستناو سي ان انفستيسمون دو لوغ بار وما يتكلموش ونوصل نصرصرهم اكثر واحده فيهم منى ممكن اكثر واحده سنصرتها في السيزون هذايا منى بن حليمه اخر مره قابلتها قالت لي سي ترو وليد راك نقص لي برشا بيان كو جو كومبخون ما راهو سي ترو قلت لها سامحني يا منى نحشك انت خير ما نحش الجاست جادج اي بورتون اون ا يو ان جاست جادج اللي تغش. ماذا بيا نقول على اسمها على خاطر مي بون في 100% فام ولا في حدود اخرين؟ 100% ما حلاش كان منها توا في العام هذا. اي ما حلاش كان عام منها باهي ما حلاش كان منها اخي قداش مرات تعديت تو نحكي تو نشوف باهي. فوالا tu as compris يظهر لي دونك والله تعرف شنو هي انا تو كي نجي نحكي باش نسكروه لذا علاش نحن اخترنا لا بروموسيون. لا بروموسيون راهي في الراديو ياسر ياسر غاليه، فما بالك في التلفزه واول اكسبيريونس وانتم بديتوا ودخلتوا وحليتوا باب. نحن من نجموا نخموا باش نعملوا كومبيتيسيون توا حتى في الديجيتال كان على خاطر ثم على الاقل ريفيرونس اللي هي البيتش معناها كيما الستارت اب جيت حليت المارشي. دونك العباد ولات فاهمه انه نجموا نعملوا نجم نبنيو عليه ونزيدوا نحسنوا فيه وان شاء الله يا ربي هذه بالطبيعه ابيل نتاع انفستيسمون سبونسورينغ لي سبونسور اي لي بايور دو فون هاكا عندكم اون اوتر اوبورتونيتي. اي عاد بريزوم تاع عميل الغريبي اليزي سي بون الي باهي نعملوها في الديجيتال خاطر اقل فلوس اقل حاجات سوبل صحيح باش نتعبوا في الكوميونيتي وي مي راهم بعد نجموا نعملوا حاجه مزيانه مع الكوميونيتي اللي صايره مع لي ستارت ابر اكيد باش نبداو مي ما نجموش ننجحوا في هذا كما جات ثم ايميسيون بدات وحلت المارشي هذا اللي هو البيتش. دونك برافو للبرود برافو اللي تعملوا فيه. با ميرسي ا توا برافو ا فو سورتو السيده المخرجه اللي هي مقبل تقول يزربوا ما عادش بكري ما عادش بكري دونك نجم نقولوا لك يا امين انه لي زينيسياتيف كيما نتاعك كيما برشا وحدين اخرين c'est ça qui va faire avancer l'entrepreneuriat et la communication على خاطر انا جو touche un petit marché et tu touches avec ton langage ta façon de parler un autre public اللي هو مش بالضروره يحب وليد نفاتي واللونجاج وكلام والغونتري دودون تاع وليد نفاتي. فوالا c'est ce qui fait انت touche من هنا اللي touche من غاديك ميدوكس avec fréquence startup اكسبريس اف ام اتسيتيرا سي كوم سا لي بتي زيفور تاع بشويه بشويه وكما قال تمام الجعيد في اخر جولدن تيكت وقت تحكي مع اسامه وقت عطاته شويه على راسه جي ادوري قالت نحن لا ديستيناسيون علاش انا با افونسي على خاطر قاعد نخدم مع بعضنا كل واحد خبينا على بعض دونك سي بوركوا نتاعي عندي انا البوليتيك نتاعي اليزي الناس الكل من بعد فما شكون جاي غلبني وطيحني وعمل احسن مني طون بي بور موا طون بي بور موا طون مي بور لوتر مي طون بي بور موا. شوف معناها كان باش نحسن اكثر باش نخدموا لا بروموسيون دو لونتربرونيا في لي ميديا راهي صعيبه على الاخر برشا راهي جارغون صعيب برشا راهو لابروش اللي خذيتها باش نقولها للعباد راهو لابروش نتاع ياسر فولغاريزي احكي بالتونسي احكي بالدارجه احكي كيما في القهوه كيما في الدنيا كيما في الواحد راهو سي تري ديفيسيل سي تري سونسيبل كي لازمك تقول كلام معين سينو راك تدخل تولي اكوتي ونتسمى اكسبريس راهي امنت بيا ودزت معايا باش نحكي كيما انا وخرجت شويه على المعروف عند اكسبريس اللي هو كذا مي امنت وكملت وذا عندي سي لو براندينغ انه راني خرجت شويه على اللو باش نجم على الاقل نوصل للماكسيموم اللي كيما انت قلت انا من شيرتي انت من شيرتك الولاد من شيرتهم خلينا على الاقل نوصل للماكسيموم باهي ونعرف راهو صعيب وي مي هل الصعب هذا كله ذاك علاش نغير عليه حاجه ما مشيتش راهو اول عبد مني ولا من غيري هذه ديما معاه الكتاب ثم كيما جعايت والتيران نشيخ عليه ونبارتاجي وندز حتى على الاخر. وزاد حاجه الاخرانيه sur ça je vais terminer par rapport à tous ceux qui sont invités dans les émissions ولا حتى زاد مشكل تجري خاطر قلت ce sont les amis تاع وليد انا قلت وي خاطر تو سامبلومون نعرفهم ما نوصل نحط واحد عندي dans une émission وبفاسون هذايا باستمراريه الا ما نعرفه هو شخصه اما شكون اللي يجيك يستغل البلاتفورم هذيك جوست بور سون اوتو بروموسيون تاعو هو باش يبيع ça c'est une erreur على قد ما انت تجيب عباد مستعدين they give back
فهمني سي فري باش يجي كانفيتي سي البيرسونال براندنج نتاعو، لكن هو مستعد في الكواليس في بقعه اخرى نتاع كلمه هذيك ال 10000 فهمني، ويعطي من وقته باش يساعد ان اوتر انتربرونور اون اوتر انيشيتيف سيتويان والا اللي هو وي هذاك اللي نعطيه انا دو لا فيزيبيليتي. معاك انت تحكي تفكرت انه معناها نحن حتى مع ملاك ولا الاكثريه حتى مالك بدات تغزر لك وتتحرك منيح قيد حتى اصاله تو باش تغرني سي بون ما مثال شو قيد. اما راهو تعرف في اللي ماشيين له في البروموسيون وفي ليميسيون انا قاعد نتصور كان حتى باش نجيب عباد نخسرهم على خاطر فهمك في الوضع نتاعك انه ثم عباد كان باش يجي يتجبد عليك كما نقول انا ولا جاي مش عاطي قيمه لوبورتونيتي وفاهم تعبي وقداش جبت سبونسور. ثانك يو فهمت شو معناها قيمه تعبك انك تعمل بلاتفورم وتتعب عليها وانت تعطيها له هكا ويجي يستغلها. بلاتفورم ديكوراسيون عباد فلوس ولا سبونسور والتلفزه والعبد اللي هنا يبدا مش ما نقولش كلام اللي انت تعرفوها راهي صعيبه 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 باش نجي انا جو توفر اون بلاتفورم اللي تزيدك في البراندينغ 1000% وتبدا معايا في اول ايميسيون ستوري تيلينغ تيلي رياليتي وبزنس في نيش صغيره نتاع البزنس راهو التكنولوجي نيش صغيره. حاجه اخرى اللي ما ساعدتش البيتش ولعل هي تكون معناها لوكوموتيف للي جاي ما عندناش ايكو سيستيم حاضر وماتور باش العباد اللي في اللي فاك واللي موجودين والصغار واللي جون والكبار يفهموا مش معناها بزنس يفهموا مش معناها تكنولوجي وفاهمين لو جارغون باش انت تبني عليه وتلقى على الاقل كوميونيتي كبيره تبع فيك لان كوميونيتي صغيره. انا نفهم انه ثم دي تويست دو كوميرسيال ولا تويست دو بوز في ليميسيون باش تنجم تجيب اكثر ما يمكن. نفهم انه لي جوري يمثلوا عباد معينين نفهم اما خلينا نبنيو عليها ونطلعوا في النيفو ونقويوا لا كوميونيتي خاطر راهو بالحق صعيب صعيب صعيب. باركور اصلا تاع عميل غير ما كانش سهل باش نجم نخلط التو ولا هنا ما كانش سهل وحتى انك تلقى لو بارتنير ايديال باش يمن بالحكايه ومازال باش نتعذبوا في الستارت اب نتاع الميديا لاب مي عارفين على شنو قادمين. وانا جو تولير بلو اللي ما يقدرش ليفور واللي ما يكونش ريكونيسون تك نحطك في الدروج. علاش انا تو تنرفزت على tu n'es pas reconnaissant. Je suis pas parfait, la production n'est pas parfaite, l'émission n'est pas parfaite. mais اعمل الربع اللي عملته تو نسمع منك يا حنبوك نتاع ميم سي جو تكسبليك لي كونديسيون وعلاش وبرغم ذلك you're not thankful. يا جماعه راهو يقعد حتى تكشي للصباح افيك 12 اور جوست تاع مونتاج على ان بريفيو اجا انت عيش في عوضه باش يطلع لك التصويره نتاع تا نحكي دونك انا راني نعرف دو كوا يساجي وبديت نمسش معناها برود وش معناها تكسير راس وما عادش نحمل وي هذيك علاش نحب نعملها في الديجيتال ولا نعملها في الكافي وباش تجي انت ديجا باغمي ليكيب تحب ولا تكره باش تستغل معاك ونستغل الدنيا نحب نرقد راني ما رقدتش اي شوفوا في شهر شوف اللي نعملوا فيه نو سوم دي سولدا دو بروموسيون دي جون يحلموا دي جون يحبوا يوليو لاباس عليهم. جي 40 انا اذا لقيت فما دي جون اخرين ياخذوا عليهم مش عارفكم نعرف 40 مش بعيد قداش على الاقل 36 مازالك 4 سنين 40 سي بون علقت الصباط انا على 4 على 40 وندخل على 41 ثم لوكوموتيف. نحن اللي فاهمين الايكو سيستيم انت في البرود في الكوم وي نحن في الريزو في الايكو سيستيم وبرشا عباد ولا يقولوا لنا انت يمين عاد فاهم اللي كويس يجي معناها حتى العبد اللي يحب يجي يكذب معاك ما يعرف دونك يعطيك من الاخر على الاقل خلينا نستغلوه في برودوي اللي نجم من بعد جينيراسيون تاعنا نجموا نعملوا شارك تانك خاطر مازلنا مانيش حاضرين مازلنا بعاد صعيبه برشا على حاجه خاطر مش فلوس لا غير فلوس لا فما عباد لا انه هو ما يستخفيش ويقولوا عندي فلوس واجا ناخذك باش يهد عليهم بعد لامبو تاع في حل وربط انا في تونس سي بيان باهي هاي نتعداو للروبريك الثانيه باش نعمل لك عركه باش تعطينا زوج كفوف كل واحد قداش مازال نكملوا ليه فتنا هي وفتنا الساعه نكمل فيه البرك. شوف كونكتيو على البيتش سور فيسبوك ولا سور يوتيوب عندكم توت لي انفورماسيون داكوردو هاكا عندكم كل شيء تفرجوا عليها في الحوار التونسي كل حد السبعة ونص نتاع الليل الى باهي خليك كلمة هاي مازال تو 5 مينوت نتاع الناس البزنس وبعد كده نجيبوا اصاله اوكي نتعداو تو الناس البزنس في 5 مينوت مهم ملاك نتعداو للجيجا.
لكم في الروبريك الثانية قبل عندي مش عندي فكرة، شفت من مخي عندي فكرة، هات فكرتك. تحياتي، نسأل عندي بزنس فكره واكسبريس اف ام اللي هي زاد، خلينا نقولوا حلت زاد بيبان، الناس كلها تحب في بيبان، حاجه باهيه. أو موا. باهي، تو نحلوا نحل الباب تاع الديجيتال. يا ودي اليوم جينا في البروموسيون لا 5 تاعنا. مينوت لا نمشيو على الحل ديجيتال. يا ولدي ياسر ابراهيم ناس انا البزنس امشي. ناس البزنس اعطينا دو زورغانيزم في الايكو سيستيم، دزوا في البزنس ودزوا في ما لونتربرونيا. عنديش زوز في كما مخي، ما عنديش زوز في عندك مخي. عندي واحد في مخي باز، فما برشا ديزاكتور يعطيهم الصحة ويرحم والديهم. أما خليني نكون واضح، فما قاعد بس قعد لي في ومش تعطيني مخي. عبد، مش اورجانيز، تعطيني عبد ولا زوز دي بيرسون اللي انت تقول والله حتى في الايكو سيستيم دزوا اعطى ولا حلوا ثنيه ولا حاجه معينه في البروموسيون ولا في البزنس بصفه عامه كاورجانيزم، خاطر الايكو سيستيم 50 55 راهو اورجانيزم، وفي لي زورجانيزم ثم عبد يبدا منه ومن بعد كي يمشي لاورجانيزم اخر ويدور. عندي اسم تاع شخص أما باش نبدل الديفينيسيون باهي. باهي عندك أول اورجانيزم. عباد أورجانيزم، c'est un opérateur, c'est Orange. Surtout avec l'initiative Orange Developer Center. وعلاش Orange Developer Center؟ خاطر à l'époque وقت لانسيو هما في 2009 ils avaient la licence تاع 3G en exclusivité. Et pour booster l'utilisation de la 3G et des smartphones في تونس، حاجة intelligente عملتها Orange، du moins نعرفوا تونس. أنا عملت initiative Orange Developer Center، un centre digital يعملوا فيه الكودينغ pour des applications mobiles. Et c'était gratuit, donc c'était pour un but commercial à la fin. Mais tellement ça a du succès, tellement il y a des gens اللي دخلوا وتعلموا ولقاو une autre carrière وتحسنوا ولقاو فرصة أخرى. الانيشيتيف كبرت ولات كاريمون على l'Afrique والموين أوريون. ولات ايكو سيستيم وحدها، ايكو سيستيم وحدها، ولات لاب اورانج ولا فاب لاب لو تاع فاب لاب. اورانج او دي سي عندهم دي كومبيتيسيون مينيموم 3 كومبيتيسيون، Voilà. عندهم دي يدخل زاكسيليراتور، عندهم انكوباتور، عند الانكوباتور حاجه باهيه يخرج بون دو كوموند من عند اورانج لا ماجوريتي دو موان. دونك فهموا البيعه. وهذايا اللي نعرفه انا، خرج وانا حاضر عليه، خرج كان مانيش غلط 2009 2010 هكاك، نسيت لا دات. كودينغ سيتي سا مع اسماء نايفل مع اسماء النايف عبد تبارك العزيز الله. الجيلاني. ذكرى من بعد خلطت، بون ذكرى ما عادش معاهم، مي ça fait très longtemps. Donc عندي ليلى. أنا shout out ليلى، shout out الأورانج وسورتو الأورانج ديفلوبر سنتر، خاطر هذايا اللي جي على مخي الأولاني. من ناحية الأشخاص كان فما اسم اللي أنا personnellement je lui dois énormément، مروان الباي. اوه مروان، فهمني؟ دونك مروان اللي هي الباي. مادام جبت والله قلت نتفكر علاش خرج ما عادش معاك في بيتش المره هذه. Pour des raisons... Conflit d'intérêt? Non, pas du tout, pas du tout, pas du tout. C'est pour des raisons occupation professionnelle. Voilà, ما عادش نجم. اي باهي اوكي فهمت، كونفلي دانتيري في الخدمه نتاعو. باهي مروان زميل شنو تنجم تقول عليه؟ البيتش خرجت من ايدي نتاعو هو، لي غراند لينيا من عنده هو. s'il y a un succès c'est grâce à lui. Et s'il y a THD عملت هالسو هذايا c'est grâce à moi. ما عندي ما نجم نزيد اكثر من هيك. مروان جبته زاد في الراديو، جيتي بيان سوربري، قلت له كانت تنحي الشعر معناها نلبس انا بيريك كيفك ونلبس لونيت نولي لو مينيمي نتاع مروان. سي اكزاكتومون سا. لازم تكون اطول كم المينيمي ياك صغرو. لا مروان اللي هو توا اللي ايور يخدم دون ان بولو ياسر زاد قوي في تونس وحتى زاد شويه من الخارج. اي دونك سي سكي في اللي هو توا معناها quand même il nous suit وكل شيء، mais on continue toujours في la philosophie اللي يحب يعملها يخدم عليها en tout cas. نشكر زدنا فيدي مروان، نقول له بالحق سيتي فريمون ان بليزير اني نعرفه حتى بالتليفون، الي كورتوا متربي محلاه وعنده بوكو دينيسياتيف اي دي زيدي ومحلاها الكومبينيزون بيناتكم. ونقول لك وليد يعطيك الصحه. Thank you, merci pour m'avoir invité. Désolé ما تضربنيش من بعد، هاني خارج من الباب. ربي لا تضربني، سيد المخرج. نعرف طولت، سامحني. تينا فيديو يا ولدي، تبارك الله. لا انت بيناتكم بعضكم تفاهموا، انا هاني باش نخرج نجري دونك ديزولاج. اوكي يلا وليد. اي كهو باهي نتعداو تو للروبريك الاخرانيه مع اصاله واللي باش تحكينا على الباماد في هات فكرتك.
عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في اللايف. كان شفنا الفيديو متاع الباميد اللي هي هي فوار ايفينمون. نزيدوا نتعرفوا عليه أكثر مع أصالة ساعة. شكون عرفنا بنفسك؟ عسلامة، معكم أصالة داوودي، أسيستون فينانسيير أدمنستراتيف ليفل 1. باهي. تقول انت شنو صحيح تعمل ليفل 1 هون من بعد صحيح نجيو. صحيح. معناها بوست ادمنستراتيف فينانسيي. اه وي. يا مرحبا. باهي. أصالة، قل. باميد فسر لنا هي شوي وشو مدخل ليفل 1 في باميد. PAMED en fait est un salon méditerranéen des productions animales, l'élevage et des produits d'équipement agricole. En fait, هوني PAMED باش تكون حاضرة معنا dans sa 17e édition في مدينة حمامات. باش تكون فما exhibition كبيرة اللي باش تلم فيها معناها les entrepreneurs les entreprises وباش يكونوا عندنا زادا les startups. ليفل 1 هوني فاش تعمل ان فيت باميد قاعده تحضر معناها في الباميد انوف اكزيبيشن اون كولابوراسيون افيك ليفل 1. باهي. معناها باميد هو فار نتاع فلاح وماكينات نتاع فلاح. وماكينات تاع فلاح. كان قبل اللي تعمل في ياسمين الحمامات حتى في الفيرسيون ديما الاخرين يتعمل في ديما في ياسمين الحمامات خاطر ايكو سيستيم ايكو فيلاج كامله. كما نقولوا نحن ايكو سيستيم ما بين توريزم ما بين ماكله ما بين ارتيزانا ما بين كل شيء. عاملين المدينه طريقه ذكيه بين بطبيعه فرهيد وكل شيء. باهي. المره هذه في عوض يقعدوا فوار عادي نتاع فلاحه وماكينات والحاجات الجديده زادوا لينوفاسيون. دونك الطرف نتاع لينوفاسيون والاغريتيك تولد بيه ليفل 1. تنجم تدخل توليت بيه في ليفل 1. تولد بيه معناها كوم اكسبرتيز كوم بارتنير. اي بيان سور هي معناها ليفل 1 كانت ريسبونسابل على البارتي هذه انوف اللي هي كي تكنولوجي في الدومين الاغريكولتور. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. نفرح انا كي البارتنير نتاعنا يبدا في كل بلاصه هكا يحل لنا حتى نحن اثنين. به شنو اللي نجموا نلقاوه؟ انا عندي فكره نتاع فلاحه والا انوفاسيون. هنا راه كي نقولوا اغريتيك كيما عملنا وقت ونعرفوا راه تكون في الانتيليجنس ارتيفيسيال ولا روبوتيك والا بلوك تشين وتنجم تخدم في الفلاحه وتعمل سوليسيون للفلاح وتولي هكاك اغريتيك. معناها العباد اللي هما في التكنولوجي والانوفاسيون العباد اللي هما في الفلاحه العباد زاد اللي يمسهم الزوز كي باش يمشيو للفوار باش يمشي يلقاو ان فيت كي باش يمشيو للفوار باش يلقاو لي تكنولوجي جدد اللي ينجم الفلاح العادي يستعملهم معناها باش يقدم في الاغريكولتور نتاعو في الانتاج في المرعى نتاعو في المرعى. هي بالضبط معناها الهوايش فوالا انا قالوا تربيه المواشي. تربيه المواشي كيما فما دي ستارت اب ما شاء الله معناها عاملين حتى ديفايس معناها بور تراكي معناها المواشي كي باش يمنعوا السرقه باش يمنعوا فما برشا. باهي يا جماعه باش تعرفوا علاش نحن العلاش غاليين؟ على خاطر السرقه على خاطر الغلاء نتاع الاعلاف الزوز هذوما. راهو المنتوج ولا نقولوا نحن ريوس الاغنام اللي موجوده في 5 6 سنين خاصه بعد الثوره. قبل الثوره ومن بعد الثوره راهو سنه غير هو راهو السرقه شيء غريب. راهي السرقه شيء غريب. هذاك علاش نقصت المواشي وغلى السوم نتاعها مع الاعلاف والعلفه غلات. راهو هذاك علاش راهو توا التراكينغ زاد الفلاح تقول له حط تراك باش انت تتبعهم وين زاد ساكوت. دونك من وقت اللي صارت المشكله توا بور كري اون سوليسيون تاع تراكينغ اقل ما يمكن فلوس اكثر ما يمكن افيكاسيتي راهو ساكوت وقت وفلوس. لهنا المشكله هذه حتى نتاع العجول والابقار. يعني المشكله هذه باش تحل لنا مشكله الفلاح لان نحن في العيد ولان نحن في سوم اللحم. التراكينج اللي هي كالديفايس بتاع جي بي اس نعرفها شكون اللي سرقها ونمشي نعم معناها نمشي نرجع له نتاعي. دونك ثم ديفايس ثم بتاع الجوتاغول ثم جيستيون بتاع لي فيرم ثم برشا حاجات ثم في الارتيزانا. في الارتيزانا اما ثم زاد معناها دي ستوند بور لي زارتيزون. اونيتمون في باليش في ديما موجودين في ياسمين الحمامات. يمكن مش متابعين البامات تو نشوفوها هذه. لا مازال تو نشوفوها تو حكايه لي زارتيزون اللي باش يبداو موجودين في ياسمين الحمامات سو كي سور في بامات. تو نشوفوا كيفاش اسكو موجودين ولا موجودين. لازم تكونوا غاديكا سور بلاس هذايا صحيت. نمشيو نشوفوا وقتاش. بيان سور من 30 نوفمبر حتى يمشي ل 3 ديسمبر 4 ايام. 4 ايام باش يكونوا 4 جور اللي معناها ليكزيبيسيون هذه باش يصير فيها باش يكون فيها حاضرين كيما قلت لك معناها لي زونتربرونور لي زونتربريز وباش يكونوا فما زاده لي ستارت اب
ان فيت المره هذه معناها باش تكون ديفيرونت شويه، باش يكونوا حاضرين معنا دي ستارت اب ام في بي وستارت اب بي او سي. اش معناها الام في بي اللي هما ديجا عندك فكره عليهم؟ مينيموم فايبل برودكت، عندهم دي برودوي قاعدين يبيعوا فيهم، والبوك اللي هما بداوا بروف اوف كونسيبت، عملوا كونسيبت وبداوا بالضبط، معناها هما اون تران دو فاليدي لور بروتوتيب. اكزاكتومون. هذوما بالنسبه للجماعه البوك باش يكونوا معناها في باش يدخلوا في كومبيتيسيون ان كونكور بيتش دون لو 4e jour de PAMED اللي dont le gagnant aura معناها une récompense de 5000 شيخ 5 ملايين. 5 ملايين وزاد accompagnement et اكسيو مارشي اي مع ليفل 1. مع ليفل 1 فوالا. معناها انتم لانسيتو ديجا ظهر لي ابي لا كانديداتور. وشكون اللي ربح؟ مازال هذيك عاد الجمعه الجايه. الجمعه الجايه ان شاء الله. باهي، معناها العباد اللي قدموا واللي عملوا كانديداتور في باميد اللي هما لي ستارت اب اللي هما ما بين ام في بي بوك، الجمعه الجايه اربعاء خميس نجم تكون حتى نهار الجمعه الجايه باش نعطيو معناها احنا خاطر عملنا كانديداتور مي باش نختاروا باش نختاروا معناها 10 ستارت اب اللي باش يكونوا حاضرين باش تصير سيليكسيون، فهمت؟ من 10 ستارت اب هذوكم شي معناها يدخلوا في الكونكور بيتش، ومنهم واحد بركه اللي معناها باش يربح بالخمسة ملايين، والانكوباسيون اللي باش تصير معنا من عند ليفل 1. دونك باش يربح حاجه اخرى الخمسة ملايين. العشرة باش يربحوا زاد الفيدباك نتاع الجوري بيان سور، ويربحوا الغولاسيونيل بيان سور، باش يكونوا فما دي فورنيسور هذيك، باش يكونوا دي انفستيسور. دونك شفتوا البوك كان اخترتوه وحضرتوا غادي صحيح واحد ياخذ 5 ملايين وكومبانيمون، مي باش تربحوا نيتوركينغ على الاخر، باش تحطوا الفكره نتاعكم مع الموند نتاع الفلاحه غير خاطر جايين عباد فلاحه، غادي تحكي وتاخذ الفيدباك. فيدباك تاعو بور لي ستارت اب اهم برشا من الفلوس. صحيح الفلوس نجم تعاون، صحيح لاكومبانيمون نتاع ليفل 1 اكيد محلول اي نحكي مع رياض يمكن مش واحد برك ياخذ اكومبانيمون. علاش لا؟ احنا ديما رانا تو ياخذوا اكثر من واحد على الاقل لاكومبانيمون، واحد ياخذ لاكومبانيمون والفلوس هو الاول، على خاطر راهو في الستارت اب جرب امشي دز البيبان. احسن عبد ينجم ينجح لك المشروع هو الكليون، والا البارتنير اللي هو الفلاح باش تلقاه موجودين هكاك برشا ما بين ليفل 1 تكنولوجي ما بين الفلاحه. سي اون شانس ان با غاتي بو امبورت شكون باش يمشي. كان اخترناهم لي ستارت اب هاكم يدخلوا في الباركور والبيتشينغ، العباد اللي عندهم افكار ما خلطوش يقيدوا زاد يمشيوا للفور، يمشيوا خاطر احنا توا معناها اللي باش يربح معناها باش تتلهي بيه ليفل 1 بور اكسيليري معناها لو بروتوتيب معناها لو ستارت اب. اما زيد باش يكونوا فما راهو زانكباتور اخرين يدخلوا في ليفل 1 غادي حاضرين ضيوفنا، وكما قلت لك معناها لي زانفستيسور غادي شانس كبيره بها اللي هما سواء الام في بي وسواء حتى البوك راهم معناها باش يقدموا. تعرف انت توا معناها لي ستارت اب في دومين لاغريكولتور معناها مع لي انوفاسيون اللي قاعدين يطلعوا بها حاجه هايله برشا، هذه فرصتهم معناها باش يوريوا رواحهم وباش يوريوا زيد تونس اش عندها معناها. باهي يا سيدي باش نبطاوش ديجا نحن الساعة وربع هذه اللي من أول ما بدينا البزنس من الآخر في سيزون الثانية حابين نردوها ساعة غير ربع. أما اش تحبونا نعمل؟ لي زانفيتي محليهم، لي زينوفاسيون محليهم، معناها الأفكار واللي عنده فكرة يجيبها. ما هي فكرتك، هي فكرتك امشي للفوار في باميد وشوفوا. بالطبيعة نحن باش نكونوا غاديكا إن شاء الله باش نتبعوا الفعاليات المهرجان. نحب نقولها قلت فعاليات المهرجان للباميد، وبالطبيعه مع لي ستارت اب باش نشوفوا شنو اللي موجود كميديا لاب. يعطيك الصحه اصاله. يعيشك يمين. ان شاء الله هذايا اوف الواحد راهو الباميد. اصاله شكون سماك اصاله؟ بابا. تحب اصاله نصري؟ اي سميني عليها. فوالا خاطر اصاله هي حسره، وبالنسبه لي انا اصلا نحبها برشا. يعطيك الصحه اصاله على الخدمه اللي تعمل فيها. راهي ياسر نلقاها في ليفل 1 وياسر اكيونت وياسر راهي شهلوله وتحل لك البيبان. يعطيك الصحه. يعيشك يمين ميرسي بيان. هذه توا كانت البزنس من الاخر. حاسس انه محلاها ومحلاها، وساعه وربع كنا نجم نخليها اكثر مع اصاله مع وليد مع الانرجي اللي صارت مع لي زامبريفيو اللي صاروا زاد. مش كان احنا خاطر نحن في التحضير. نتقابلوا ان شاء الله دون 2 سمان ان شاء الله زاد الجمعه الجايه. معليش لا نعملوا شي لايف ونعلنوا فيه شكون اللي ربح ال10 عباد اللي سيليكسيوني لي 10 ستارت اب اللي سيليكسيوني في لاغريتيك. شكونوا ديجا زاد كيف على الميديا لاب اون اكسكلوزيفيتي. تبعونا تعرفوا شكون اللي ربح، وان شاء الله نتقابلوا المره الجايه وديما خير. وتبعونا ديما على ميديا لاب صنع.
باي باي. باي باي.